الا سولتكم قلت لكم التعليم، اش تقولوا لي؟ شي واحد هنا التعريف ديال التعليم؟ العلم ونور. مزيان، زيد زيد. المهم الحصة ديال اليوم ان شاء الله غادي نبداوها كيف العادة ال maths، متفقين؟ شتك جاية معطلة. انا استاذ. لا واقيلا انا. لا ما فهمتيش يا استاذ. فهميني. دابا انا كنت جاية في الطريق. اييه. تبعني واحد الولد. وراه ملي تبعك خاصك تجي بكري. ايوا راه هو كان جاي بشوي. سيري ريحي. هادي انا دوزتها لك، المرة الجاية راه ما نعقلش عليك. شكرا استاذ. You're welcome. وين نولكم واحد استاذ. واش ما كتقريش دبوك ديولك؟ ايوا استاذ انا وياك قربنا للوالد. ودبوك هو الكتاب. دابا باك هو الكتاب. دبوك. اسمح لينا استاذ راه ما قراوناش هذا العام l'anglais. يلا سيري تريحي. استاذ. اش كاين؟ اختك. Sister. دابا الله يستر هي اختك. ريحي الله يرحم بوك. ريحي الله يرحم بوك، ما تفقسينيش. المهم كما كنت كنقول لكم ال maths ان شاء الله اليوم. اش كاين؟ انت واش ديما معطل؟ استاذ راه الطوبيس داير بينا en panne. هاد الكذبة راه كيدخلوا بها المغاربة كاملين. سير جيب ورقة مع الحارس العام. وانت فين هو الحارس العام؟ خليته في الطوبيس تا هو en panne. عاد اش غدير؟ دخل ريح، هادي انا دوزتها ليك. المرة الجاية راه ما يعقلش عليك. التمارين اللي عطيتكم صوبتهم؟ ها؟ او كندوي معاكم. صوبتوا التمارين؟ سي الخياري مصوب التمارين؟ لا لا لطيفة احرتي ديما مصوب التمارين انت الاستاذ ميغري. استاذ. اش كاين؟ انا ما صوبتش التمارين. هو اللي علينا ما صوبتش التمارين. وانت مالك؟ هو اللي يا استاذ البارح معاش خرجنا؟ مع 6. يا 7 انا نقول عاد وصلت. اييه. و8 بدات لارا. اييه. يا 9 سامحيني. و10. الهم 10 اللي باقي شي قرايه. انت يا بنيتي ما عندك ما ديري بالقرايه، سير تفرجي في الحلقة الاخيرة ديال سيرين. انا ريت استاذ متبعاها. اجري. شكون اخر باقي ما مصاوبش لي التمارين هنا؟ انت صاوبتي التمارين؟ استاذ. اش كاين؟ على رقبتي. وهادي راه كتوقع لينا كاملين. كتحل الدفتر باش تراجع كيضرك راسك، كتسد الدفتر وكتحطو، كتقول غنتكا واحد شوية ونوض نراجع، كتنعس ما كتفيق حتى كيصبح الحال. قول لي دابا انت ما مصاوبش تمارين كتسرح. كيفاش اري؟ كيفاش اري؟ واش انا عاطيك التمارين تصاوبهم ولا تقول لي اري؟ استاذ راه ما فهمتش انا دوك التمارين تاع الاحلال مع دوك الكوري. هذاك سميتو الاحتمال. احتمال. دابا مثلا عندنا 8 كور، ركز معايا راك انت اللي غدوز الامتحان ماشي انا. عندنا مثلا 8 كرات حمراء و4 خضراء وجوج صفراء، ياك؟ هزينا 4 حمرين وجوج خضرين وواحدة صفراء، شحال غيبقى؟ شحال؟ وراني كنت نقول لك. وراه انا اللي كنسولك. وانا علاش كندوز عندك سوايع باش تجاوب في بلاصتك؟ بقى تفضحنا. زيد هنا غنبسط معاك من الاول. راه انت اللي غدوز امتحان. مثلا حنا عندنا موتور. موتور. ها و casque. ها عطيناك الموتور زدناك ال casque، اش غيبقى عندنا حنا؟ دابا فهمت استاذ. مزيان. غيبقى عندكم وريقه تاع الموتور. شتي هاد النوع راه هو خضل تشرح ليه ما عمرو غيفهم. علاش في نظركم؟ لا ماشي سلابي، لا حيت ما كايناش الرغبة. وراه كاين واحد النوع عاوتاني كيمشي للمدرسة باش يدير الخاطر لدارهم، ما هاماش القراية. ما هاماش، ولكن اسمح ليا البنات لا، البنات اخويا راه نفسهم هنا. تصفيقات على البنات. اما ممنوع تجي للمدرسة بنفس اللبسه. كتقول لك حشومه يشوفوني صحاباتي بنفس اللبسه السيمانة كاملة. ويلا صح. والواعره كاع هي واحد الدراري كيجيو للمدرسة غير على قبل 10 دراهم ديال الفطور اللي كيعطوه دارهم مع الصباح، وما كيفطرش بيها، كيشري بها سليلو. عرفتي هذاك كدوز عندو الحصة، عرفتي كي كدوز عندو الحصة. عرفتي هذا كي كدوز عندو الحصة هذا. Salut. وكلشي مزيان يا استاذ. Aujourd'hui، اليوم ان شاء الله غنخدموا على ال sciences كيف العاده، ياك؟ على علوم الحياه. انا ميتين استاذ. ميلود، ميلود. ترى كتقول ميلود. ميلود. ترى انا هو. ميلود. انا هو ميلود. عندنا السردين، بماذا يتميز السردين؟ ويناتو خارجين. على انا قريتك عويناتو خارجين، قلت لك شفيه؟ واه، في الفيتنام. والفيتامين. الفيتامين. A و B و C و D. O F G H. E K L M. إيه. شتو التعريف تاع التعليم كي ولا؟ لنغير سلوكنا. ما تنسوش تتابعوا أجواء وكواليس الدورة الثانية ل stand up في فيسبوك على الصفحة الرسمية ل stand up والصفحة الرسمية للأولى.